What you said? What? What? مغربي Moroccan. Je pense que les musulmans nous donnent une leçon, qu'ils ont bien raison en ce sens, qui est une leçon d'antimatérialisme. Oui. Parce que quoi qu'on pense, ce sont des gens qui ont un idéal, Oui. ce sont des gens qui pensent que l'horizon indépassable n'est pas forcément... Alors je ne pense pas Donc je pense que c'est pas une affaire de frigidaire, c'est une affaire de dignité, parce que ces gens sont dans une morale de l'honneur et que nous avons perdu le sens de l'honneur. Nous n'avons plus aucun sens de l'honneur. إمبريالية حركة اللي بانت في القرن 19 اللي كتكون كتسعى فيه الدولة للتوسع، وهادشي اللي كان السبب ديالو الحاجة للمواد الخام والتسابق نحو الذهب إلى آخره. هادشي راه درس ديال الكاتريام يمكن ولا ما عرفت سيزيام، هادشي مهم كلشي عارف التعريف ديال الإمبريالية. غبديت كنزيد في الهضرة. فرنسا شدات بزاف ديال الدول وغنركز على المغرب والجزائر. أول حاجة غنبدا بها 7 أغسطس 1907. لم تعد الدار البيضاء مسكونة إلا بالموتى. هادشي اللي وصف به القبطان كراسي في الكتاب ديالو اختراق الشاوية، الحالة ديال كازا من بعد القصف اللي دارتو فرنسا. واحد الصحفي خدام في الجريدة ديال لو ماتان كان كيشوف الخيل كيطير في السماء بقوة التفرقيع اللي تعرضات ليه كازا، ومن غير الإحراق ديال الساكنة ديال كازا، وهادشي كيتسمى ببداية الاحتلال، واللي خلف في الضحايا ديالو 6000 قتيل من اصل 30,000 واحد اللي كانوا في كازا في ديك الوقت. وهادشي كانت كديرو فرنسا غا سبه، كدير المشكله وكتلقى الحل ديالها باش دير هادشي كامل طريق وتدخل المغرب. المهم في 7 ابريل 1947 مزارة اخرى في الدار البيضاء، الفرنسيين قصدوا المدنيين بالسلاح ولا تما ضايات ديال الدم، وهادشي كامل باش يمنعوا الملك من الزيارة الشهيرة ديالو لطنجة. 16 و 17 غشت في وجدة وتافوغالت سنة 1953 المغاربة غيبغيو يخرجوا يوقفوا قدام الاحتلال، ولكن غيمشيو لعند الله بسبب القرطاش ديال الجيش الفرنسي. ومن بعد ما رجع الملك محمد الخامس من المنفى كلشي خرج كيحتفل الا واظم اللي كان الجيش الفرنسي موجد له التمر والحليب داك النهار، واللي صيفط كلشي داك النهار لعند الله. ما خارب بنادم خارج ناشط تا كيلقى راسو ميت. هادشي من الناحية العسكرية. اما من الناحية الاقتصادية وبسبب التداعيات اللي كانت كتعرفها البلاد وخروج فرنسا من الحرب سنة 1940، يعني غيكون واحد الضغط اللي كبير على المغرب. فرنسا غدير واحد البلان حيت المغرب كتر فيه الجوع وكترت فيه المجاعة والموتى. فرنسا تخرج واحد البون اللي كيمكن المغربي يشري 5 ديال الحوايج، والفرنسي اللي كيخليه يشري 14 حاجة. تناقض ولا فرنسا كتبغي المواطنين ديالها، شتي الإنسانية كي دايرة. المغربي ما غيلقى ما ياكل وغيولي يلتجئ ياكل شي حوايج اللي كانوا محرمين عليه. وعلى ما كاين والوثائق التاريخيه اللي كاينين، المغاربه يمكن كانوا كياكلوا اللحم الحلوف، اللحم الحلوف واللحم الفاعي تا هو والجراد وشحال من لعبه. وكاع بنادم في ديك البيريود اللي اخترع اكلات جداد اللي بحال البقوله والخبيزه وقيلا هما نفس الحاجه ما عرف. المهم هادشي كامل خلف 300,000 واحد. 300,000 واحد. وهذا العام كيتسمى، وهذيك البيريود ماشي عام اللي كانت بيريود وكتسمى عام البون. بنادم ما كان ما لاقي ما ياكل، خبزه دايره بحال الدرهم ديال الحلال. المهم الفيديو مخربق شويه حيت مزروب، والقصه غتكمل ان شاء الله. ما عرفتش امتى، ما يمكنش ليا نعطي شي وقت حيت باقي ما بديتش فيها. وشكرا على 100 ابوني وديك التخربيق ديال داكشي. المهم سال الفيديو هنايا، والفيديو الجاي غندوي على الجزائر ونقد نكمل شي حاجه في المغرب حيت الفيديو ما عطيتوش حقه وكله
غالبا غا من جوجل وشويه من يوتيوب وهكا وهكا، ما نجيبش شي حاجه من الكتاب. المهم سالينا.